الرحمن علم القرآن لمن؟ قال علمه لأشرف إنسان وأعظم إنسان، وأنزله عليه وعلمه تلاوته وقراءته في حين أنه لم يقرأ ولم يكتب، ثم أمره أن يعلم الناس. ولهذا قال الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. أي إنسان؟ الإنسان المقروء في القرآن من هو؟ فكر يا إنسان، فكر. من هو الإنسان المقروء بالقرآن؟ أنت. القرآن ما نزل عليك. آدم القرآن ما نزل عليه. من هو؟ قال ما بعد؟ قل له لا لازم تعرف. قال آدم. قل له لا، آدم جاي ذكره بعد. آدم سوف يأتي في الآية في السورة يقول الله تعالى خلق الإنسان من صلصال كالفخار، هذا آدم عليه السلام. أما هؤلاء الإنسان من هو؟ قال كل إنسان. قل له لا، لأن الإنسان الأول الجسماني ذكروا بعد وهو أبو الناس آدم، فيذكر أولاده أب ما يذكرون. لا، ما يمكن. القرآن محكم يا إنسان، وحكمت آياته، ما هي هيك وطلع من زين وخرب إصلاح يا إنسان. إذا من هو هذا الإنسان؟ هذا سيدنا محمد. هذا هو الأب الروحاني، أما آدم هو الأب الجسماني. الرحمن علم القرآن لأفضل إنسان، وهو خلق الإنسان أي أشرف إنسان على جميع الأنام، علمه البيان عن القرآن. وهذا هو قوله تعالى إن علينا جمعه وقرآنه. لما نزل القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم قال له إن علينا جمعه، أي علينا أن نجمع لك القرآن في صدرك يا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلينا أن نقرئك إياه. أنت لست قارئا ولست كاتبا ولا متعلما، لكن نحن نقرئك إياه. علينا جمعه أي حفظه وجمعه في صدرك، وقرآن علينا أن نقرئك إياه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه، أي علينا أن نبين لك معاني هذا القرآن، ثم بعد ذلك لتبين للناس ما نزل إليهم. إذا من هو صاحب البيان الأول على القرآن؟ سيد الأنام وأشرف الأكوان سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.